كل شهرين ثلاثة نديروا الوزيعه. الوزيعه بمعنى الكلمة نذب كيما اليوم شرينا ست فرد، ست عجامه، وراح نخدموهم والناس كاع على بالها. طلقناها في الفيسبوك، مع اتصلنا بهم جاو من الجزائر، من جيجل، من سطيف، من كل بلاص. المهم هذه العادة من وقت جدنا. درك نقسموا هذا اللحم هذه، نديروا هذا السهيم ونديروا الناس اللي ما عندوش ندخلوا له السهمه تاعو مع الجماعة ونحسبوها، يدي اللحم، وهذه من عادة جدودنا. الاونة الاخرى هذه تنسات شويه، mais حابين نحيوها، نعاودوا نرجعوا نحيوها كما قبل، وما نقصروا على امور البلاد، على امور اللي تكون فيها الخير. بالك واحد ما عندوش، بالك واحد حاب يتزوج نعاونوه، بالك هذا هو الهدف منها.